Normalement المشكل هذا عنده 5 ايام من بدا، راهم يجوا، راهم يقولوا راهم مقرفين. دوكا كي تشوفي الحي كيفاش راهو، وثاني المهم كاين واحد الجمعية راهي تخدم، mais وحدها ما تكفيش. هذه دوكا وجا العيد الكبير، راكي تعرفي دوكا العيد الكبير كي يذبحوا والاخر شي كاينين في الحومات هكذا، mais ماشي كاع، ماشي كاع. دوكا كيما راكي تشوفي هنايا، انا على 3 ايام 4 ايام نقي فيها وما تعاود تولي. يجيو يشوفوا بعين الاعتبار، يشوفوا الحي هذا كيف راه تدهور بزاف. راه كاينه 1200 lots، 1200 lots، يعني نقولوا 1200 عائلة، اضرب بها في اربعة ولا في خمسه، شحال تواسي. هذا هو الحراش الجديد، الحراش القديم راح.